السلام عليكم جميعا، وتحية رياضية جميع الابطال داخل هذا اللواء الرياضي. كالعادة اخوكم وصديقكم عثمان في مقطع جديد. هذا المقطع الاخوان غادي نهضروا على الاسطورة المغربي بدر هاري. كما كتعرفوا انه في الشهر المقبل ان شاء الله، من الان يعني باقي شهر، النزال ديال الاسطورة المغربي بدر هاري غادي يكون ان شاء الله نهار 9 في شهر 9، كما اشرت لكم في الفيديو السابق. ان شاء الله الشهر اللي باقي النزال ديال بدر هاري، وكنتمناو ان شاء الله التوفيق في هذا النزال ان شاء الله، والفوز لما لا بالضربه القاضية ان شاء الله، وان شاء الله الرجوع ثاني الى سكة الانتصارات. بالنسبة للامر اللي غادي نهضر عليه الان، هي الصاله الرياضية اللي الاسطورة المغربي بدر هاري في المغرب ديال Punch Morocco، اللي كيترين فيها ابطال، منهم هذا البطل هذا بطل الفنون القتالية المختلطة بدر دياني. يعني هذه مناسبة انه ياخذ بزاف ديال المعلومات من الاسطورة المغربي بدر هاري، وان شاء الله غادي.